ده نصب واحتيال. طب والله نصب واحتيال. بقى امام عاشور ده ب3 مليون دولار بس. طب والله يا بلاش، دي سرقة القرن. اهلا يا عم. بعد تشكيل ولا اسوأ واداء ولا اسوأ وتغييرات ولا اسوأ من كده، امام عاشور قدر يخلي النادي الاهلي يفوز امام سيراميكا 1-0 ويصعد لنهائي كاس السوبر المصري. الحقيقه اداء لعيبه النادي الاهلي النهارده تفوق على نفسه في السوق. مفيش اسوأ من كده من بدايه الموسم ده. اوحش ماتش الاهلي لعبه. الفرقه اللي شفناها بتطلع نار في السعوديه راحت الامارات تطلع جاز حرفيا. اللعيبه كلها خارج التركيز ومفيش اي اهتمام بالمباراه، زي ما يكونوا حاسين ان هم ما ينفعش يلعبوا في اي بطوله تانية غير كاس العالم للانديه، وما ينفعش يلعبوا اي فرقه غير مانشستر سيتي. الحقيقه ان الاستثناء الوحيد في لعيبه الاهلي النهارده كان امام عاشور. لعيب من اول دقيقه لاخر دقيقه بيجري في الملعب وبيطلع كل اللي عنده، وكان سبب مهم. لا سبب مهم ايه، ده كان سبب وحيد في فوز الاهلي النهارده. اكتر لعيب تحركات، اكتر لعيب احتكاكات، اكتر